السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي لوبجيكتيف ديالو هو ان كيفاش غادي نديرو باش اننا ننشئو واحد الحساب على الايروسورس ديال ليميست كرياسيون دان كونت سور ايروسورس ديال ليميست. دونك لوبجيكتيف هو ان يكون لاكسي لي ريفيرونس بيبليوغرافيك بطريقه اللي هي سهله ويمكن اي واحد انه يتصفح مختلف هاد لي باز دو دوني وياخد دي ريفيرونس اللي ممكن يخدم بهم البحث ديالو. دونك على بركه الله غادي نشرحوا الطريقه الكيفيه اللي ممكن اننا نكريو بها الكونت اللي قلنا على اساس اننا ناخذ هاد لي ريفيرونس بيبليوغرافيك ونستغلهم في البحث ديالنا. اذا باش اننا نكريو الكونت ديالنا في الايروسورس لابد من اننا نمشيو اول حاجه غادي ندخلو للسيت ديال ليميست. دونك ليميست الناس اللي متعرفوش راه هو المعهد المغربي للاعلام العلمي والتقني، l'Institut marocain de l'information scientifique et technique. اول حاجه هذا هو السيت ديال ليميست، عندنا فيه مجموعه ديال لي زيليمون اللي نخليكم تكتشفوها. سي تري فاسيل. عندنا لي زيفينمون اللي تيكونوا لي ويبينار بون لي بلاتفورم ولا لي باز دو دوني اندكسي تيكون عليهم دي نوفوتي هنايا، كيكونوا دي زيفينمون دي فورماسيون سي دو سويت. دونك ليميست خلاص هذه كاينه ديسكريبسيون تكتشفوها شنو هو ليميست، شنو كيدير لي ميسيون ديالو، لي زوبجيكتيف ديالو انسي دو سويت. حنا كان لوبجيكتيف ديالنا نكريو الكونت كنجيو لاكسي ا ديستونس، نديرو اكسي ا ديستونس تتخرج لنا هاد لا بواط ديال ايروسورس. ايروسورس باش انني ندخل خصني ندير ليميل اكاديميك ديالي وتندير ان مود باس pour valider. Mais avant de valider هاد l'étape هذا الناس اللي عندهم ديجا ليميل اكاديميك سي بون، الناس اللي ما عندهمش ليميل اكاديميك اوبليجي انه ياخذ ليميل اكاديميك ديالو يمشي للمؤسسه ديالو ولا يشوف كاينين دي زونيفرسيتي اللي دايرين لو ان تي ليسباس نيميريك دو ترافاي ou l'environnement plutôt numérique de travail ENT بحال لوكا ديال ابن طفيل. كاين بزاف ديال لي زونيفرسيتي اللي دايرين هاد المسائل هادي تيمشيو تيدخلوا ريكوبيري لي مان اكاديميك، ولا يكفي انك تمشي فقط لونيفرسيتي ديالك، تمشي للفاكولتي لي زافير دي زيتيديون تسول تما فوالا راني كذا كذا تنقرا هنايا عندي بغيت ليميل اكاديميك ديالك فوالا سيعطيوه لك. اوكي من بعد كتجي كتكونتاكتي هاد ليميل هذا نتاع اي كونسورسيوم @imist.ma تتصيفط ان ميل لهاد l'adresse comme quoi je suis se présenter là comme quoi tu es un étudiant de l'université telle. bien sûr à te contacter home بالإيميل اكاديميك. من بعد كتصيفط لهم تتسنى واحد المده نتاع نهار يومين او ماكس كيجاوبوك كيصيفطوا لك الميل فيه المود باس فيه الميل باش تدخل هو الميل ديالك والمود باس اللي تيكريوه لك سبيسيفيكمون ديدي ديالك نتايا بوحدك. دونك من بعد تدخل كتفاليدي. مني تنفاليدي بيان سور تندخل لهاد لا زون هادي تعطيني فيها بليزيور ديال لي باز دو دوني اندكسي اللي هما بيان سور بايونت وماشي اي واحد ممكن يدخل ليهم، ولكن لوبجيكتيف ديال الايروسورس ان لي زيتيديون ماروكان كلهم يكون عندهم هاد لا بوسيبيليتي داكسيدي aux bases de données, aux différentes bases de données, pour avoir des références bibliographiques bien sûr indexées, que ce soit Science Direct, Scopus, Gestor, Springer, Web of Science. Donc l'ensemble ديال هادو اللي la plupart ديالنا تيبغي يدخل ياخذ des références bibliographiques ou par la suite pour réaliser son travail de recherche.
اذا بعد ما تندخلو الايغو سورس يكون عندنا الكونت ديالنا اكتيف، دونك عندنا بوسيبيتي اننا ندخلو ناخدو دي ريفيرونس بيبليوغرافيك من دي باز دو دوني اندكس. باغ اكزومبل حنا نديرو واحد ليسي مع سيونس ديريكت. سيونس ديريكت راه في بارتي من لا ميزون ديديسيون إلسيفير. هنا عندنا الكيوردز اننا ندخلو الاوتور، السميه ديال الاوتور، جورنال، بوكس، تايتل يعني العنوان ديال داك الكتاب ولا ديال الجورنال اللي بغينا نقلبو فيه على ارتيكل، الفوليوم ديالو انسي دو سويت باج. حنا في الكيوردز هي داك الكلمه المفتاحيه اللي ندخلوها، داك الموكل. باغ اكزومبل ندير واتر ريسورس. على فكره حنا تنشوفو دابا لا بلاتفورم الي زعما اباغيتر اون اونغلي، غالبا دابا راه تنهضروا على لا لونغ انجليز، راه هي زعما الصراحه هي لغه العلم والبحث العلمي حاليا، بدون تبخيس اللغات الاخرى، ولكن هي واقع. غادي نديرو ريشيرش نكتفي فقط بالمو كلي. دونك عندنا السميه ديال شي كاتب كنعرفو ولا جورنال سبيشال جورنال ولا شي حاجه بحال هكا، كنقلبوا عليها بالضبط. اوكي كنديروا ريشيرش، تنتسناو تعطينا بزاف ديال لي ريزولطا. هنا تعطينا اقتراحات حتى من اجل النشر suggested publications. هنا عطانا 878,925 ريزولت. لي ريزولطا اللي كاينين هما هادو نتائج البحث منين درنا، ولكن حنا نديرو واحد البحث اللي تري زافين يكون فيه دي كريتير غادي ندخلو فيه هنايا years هما السنوات، مثلا هنا 20 من 2017 نديرو 5 سنوات، ونجيو هنايا تيب ارتيكل تيب ريفيو ارتيكل يعني داك لا روفي ليتيراتور، ولا نديرو سيرش ارتيكل. حنا كيهمنا الارتيكل ولا اللي هي انسيكلوبيديا يعني الموسوعات، بوك شابترز يعني لي شابتر ديال كيكونوا في الكتب الى غير ذلك، يعني مجموعه من الاختيارات اللي ممكن انك تزيد تسقل بها البحث. هذا هو المصطلح، يعني سقل البحث يكون بطريقه جد مختاره. ما حنا بغينا ارتيكل مثلا نديرو ارتيكل، حنا ما عندنا كنزيدو نسقلو البحث الا لي ريزولطا كيزيدو يقلالو. نشوفو هنايا publication title، نشوفو هنا لو شون، هنا واش في جورنال انفيرمون التيك ديال الجورنال فاش ممكن نديرو حنايا نديرو جورنال بويسك واتر ريسورس راه من لي ريسورس ناتورال، دونك نديرو شي حاجه متعلقه بالانفيرونمون، الانرجي كذلك. حنا غادي كنكتب في الريزولطا. من بعد نشوفو هنايا السوجي سوبجيكت اريا، نزيدو نسقلو البحث نشوفو environmental pollutions. سي بون نديرو اوبن اكسس زعما اللي مفتوحين، لي زارتيكل اللي مفتوحين. حنا نقصنا دابا حتى 1396. بطبيعة الحال هنا مثلا ناخدو اكزومبل هاد الارتيكل هذا كرونيك اوربان، هذا مثلا ارتيكل مدير في 2000 تبوبليا في 16 جويي، هذا في 16/7/2020. دونك عندنا الحق كنشوفو لابستراكت هو داك الملخص. شوفو لابستراكت داك الساعه ملي تنقراو لابستراكت عجبنا تنجيو هنا تنديرو داونلود. اذا هذا هو الارتيكل ديالنا اللي طاشاجينا، ها التايتل ديالو الجورنال هوم بايج ديالو اللي بغا يدخل فيه. هكذا كنكونو خدينا الارتيكل ديالنا فيه دي باج
الارتيكل كامل، وداك الساعة نستغلوه في لاغوشيغ سيونتيفيك ديالنا. هكذا كنكونو سالينا هاد لا فيديو هادي، كنتمنى انني نكون فدتكم وبالتوفيق، وكنتسنى التفاعل ديالكم في الكومونتير لكل غاية مفيدة. والسلام ورحمة الله.